الله يساعدك. حبيبي شلونك يا حبيبي؟ الله يسلمك. الله يسلمك. دول اصدقائك؟ اي. يا منو؟ مجدي وعلاوي تعال. مجدي وين؟ مجدي تعال. علاوي وين علاوي؟ تعال هنا. علاوي تعال. تعال مجدي. نزلت بالكوسره ولا تعال. تعال مجدي. مجدي لا علاوي، مجدي الله يساعدك. لا هذا علاوي ذاك مجدي. باشا تعال. قناة الرشيد ام الخير. على راسي. وشركه صدى المعرفة. على راسي. الوكيل حسن الاوكي حضرتك جوائز حلوة. اهلا وسهلا. تليفونات وسوالف وفلوس. اهلا وسهلا. نبلش؟ نبلش. وبلشنا. راح اسالك صديقي 5 اسئلة. الاول والثاني ذني سهلات عم يصير لك واهس. ماشي؟ والثالث ابو الفلوس يعني نوعا ما صعب. والرابع والخامس اللي هو تليفون بي والخامس بي سبلت. نبلش؟ نبلش. شو تحب اسالك؟ ادب، رياضة، فنون، شو تحب؟ بس ادب ورياضة وفنون؟ ما عندك بعد غير؟ علوم. اسالك سؤال رياضة؟ اي اسال. يلا. ايش وقت صارت اول دوره كاس العالم؟ كاس العالم اول ما بدا وين ويا سنة؟ عام 1932 بالبرازيل. عام 1932؟ لا هو الرقم غلط والدولة غلط. فركز على كيفك. على كيفك. هو عافية على كم امريكا الجنوبية او اللاتينية بس وصلتها. ما بلا عيبك ابو. الارجنتين؟ ها؟ الارجنتين؟ لا. اغير لك السؤال؟ غيره. ماشي. نسال نسولف فن؟ خلينا نسولف فن. كلنا احنا شايفين فيلم الرسالة. ايه صحيح؟ صحيح. وانا اريد افوزك وصدى المعرفة تفوزك، فركز وياي. فيلم الرسالة من هو اللي جسد شخصية الحمزة باللغة الانجليزية؟ عبد الله غيث. بالانجليزية. بالانجليزية عبد الله غيث العربية صحيح. ها؟ ما والله ما متابعه بالانجليزية. تابعته بس بالعربي. بالعربي؟ ايه. زين ما تعرف، اغير لك هذا السؤال؟ غير لي اياه. ليش ما اغير لك البرنامج بعد؟ يلا ممنون.